بالله العظيم لا حول ولا قوة الا بالله. مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في البث المباشر العاجل مباشرة من قبيلة المحمدية مرة اخرى. أنا في جماعة شلالات ود الفشوش، هجم على طوبيس فرع لي الجاج، شتو بالكامل ديالو روينه واقع. مشاهدينا الكرام، واحد البنية صغيرة اللي كانت مريحه لداخل طالع عليها الدجاج. مشاهدينا الكرام، حاجة يعني كما قلنا حفظ الله. مشاهدينا ومتابعينا، يعني كما كتشوفوا يعني هاد بارد الكتاف هذا، هاد ود الفشوش هذا واقف هنا في هاد البلاصة هادي، ما لقى ما يدار. شنو غادي ندير دابا؟ لي طوبيس غادي شير عليه، ما بغاش يوقف ليه، كان طوبيس وراه، هز حجره شير ها الرجال شتو بالكامل ديالو. دريه مسكينه حفظ الله. يعني كما قلنا الركاب هما باقيين حاصلين هنايا نازلين، ما عارفين اش غادي يديروا. ما فهمناش ان شنو اللي خلى ان بارد الكتاف هادي يدير هاد الفعل الجرمي هذا، ما فهمناش شنو اللي خلى ان بارد الكتاف غيهرس طوبيس بحال هكا. مشاهدينا الكرام، شوفوا الدجاج، شوفوا على حاله، شوف على حاله، شوفوا على حاله بارد الكتاف هذا. شوف هذا خاصو الحبس، هذا خاصو الحبس. شوفوا معايا، شوفوا معايا، هذا مجرم، هذا بارد الكتاف خاصو الاعتقال. مشاهدينا الكرام، كيف ما دار عين حروده ثلاثة باردين الكتاف اعتقلوا ولاو كيطالبوا، دابا حتى هذا خاصو الاعتقال. مشاهدينا الكرام، في انتظار وصول عناصر الدرك الملكي اللي غيجيو غيقوموا بالواجب ديالهم وغيعتقلوا هاد بارد الكتاف. ما دابا هاد ود الفسوش هذا ما عرفناش واش ما شافش كاميرات، واش ما انتبهش ان الطوبيس راه عامر كاميرات، غيشدوك من الداخل ومن برا. اخويا العزيز، هذا خويا هذا خاصو يتعقل معنى الكلمة، كيما تيدير هاد المصيبة هذه، هذا خاصو يتعقل. هذا الرجال كنت قبل الدريه عينيها ما شافش، هو ماشي الدري، قال لك دريه صغيرة عندها 5 سنين. احفظ الله الدريه مسكينه اخويا، عليهم والله خويا حشوم عليهم. لا حول ولا قوة الا بالله. انتم كما كتشوفوا الدجاج هرسوا بالكامل ديالو، يعني الدجاج تشتش كله. الاخوان تخيلوا معايا ان راه ما دوش. دابا شوفوا، دابا شوفوا الحجرة فين ضربها، يعني مشير بحجره ما قال امو جالسة تما قال اختو. واخويا الا كنتي معصب، الا كنتي كتقطع، وسير اخويا حدا داركم وهرس هادشي. ولا كنتي اخويا انت مبلي فيك شي بليه، وسير حدا داركم وهرس، هرس رجال داركم، هرس طوموبيل باك، هرس طوموبيل امك، هذيك الساعة ماشي مشكل. فتخيلوا معايا هذا ما لقى ما يدار، الراس خاوي والو. راه هادشي اش نقول لكم مشاهدينا الكرام، قريوا ولادكم، ربيوا ولادكم، راه هاد القضية هادي ديال ولد اطلق بحال هكا، هادو باردين الكتاف، هذا ما مربيش، هذا ناتج عن سوء التربية. مشاهدينا الكرام، هذا قليل الترابي، يعني غير بزاف كنعتذروا على هذا الاسلوب هذا، ولكن هذا هو الواقع. هذا قليل الترابي مشاهدينا الكرام، هذا خاصو الاعتقال، هذا يستاهل 12 عام ديال الحبس مشاهدينا الكرام، وقليل في حقه هذا مشاهدينا. حتى ما يمكنش هاد بارد الكتاف هاد ولد الفشوش هذا اللي جاي خاشي ضارب حجره مهرس دجاجه، دريه صغيرة مسكينه عندها 5 سنين كانت غتجي فيها الدجاجة، شيفور ديال الطوبيس مسكينه باقا مصدومة من هاد الكارثة هادي. فكنتمنى منكم مشاهدينا انكم تبارطاجيو هاد ال live هذا، بغينا ان الرسالة توصل باش هاد بارد الكتاف هذا وهاد ولد الفشوش هذا يتعتقل اليوم قبل من غدا. راه دسروا هادو مشاهدينا الكرام، راه زادوا في هاد الداسرين هادو، راه ما يمكنش هاد الشيء هذا. كما كنتم معايا مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، حنا دائما على المباشر مباشرة من قلب جماعة الشلالات، فضيحة من العيار الثقيل مرة اخرى. هذاك النهار عين.